بن ثابت الخزرجي بسيدنا أبي دجانة بن خرشة الخزرجي رضي الله تعالى عنه وبسيدنا أبي طلحة بن سهل الخزرجي وبسيدنا أبي الحمراء المولى الحارس الخزرجي وبسيدنا أبي العامر بن حارس الخزرجي وبسيدنا أبي أيوب بن زايد الخزرجي وبسيدنا أبي حبيب بن زايد الخزرجي وبسيدنا أبي قاسم بن مؤلل الخزرجي وبسيدنا أبي خالد بن الحارس الخزرجي وبسيدنا أبي خالد بن عمرو بن قيس الخزرجي وبسيدنا أبي سلمة بن قيس الخزرجي وبسيدنا أبي حزيمة بن أوس الخزرجي وبسيدنا أبي قتادة بن ربيع الخزرجي وبسيدنا أبي داود بن العامر الخزرجي وبسيدنا أبي منذر بن عامر الخزرجي وبسيدنا أبي سليد بن عمرو الخزرجي وبسيدنا أبي الحسن بن العمر الخزرجي وبسيدنا أبي يسر بن عمرو الخزرجي وبسيدنا أبي مسعود بن عمرو الخزرجي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه